Wow wow شو حلو. Thank you, merci. No جولي، no جولي. شو هلا بدي شو بتاع تلقطي لي على الكلمة، وإذا غلطت لي بكم حرف، ولا إذا غلطت لي بكل حرف ما بيأثر، خلص ونبلع نص الكلام، شو بيأثر؟ جولي عشان هيك عم تصور. ولك ايه نوف جولي وشو يعني؟ Jewelry jewelry. ولا شو يعني؟ ولا jewelry ولا جول ولا نفس الشيء. وليش عايشتيها انت عم تدقدي على الكلمة ليه؟ ليه؟ لوين بدك توصلي؟ على بكره ببيعه؟ بجيب مصاري قليلة. مجوهرات نوف. مجوهرات نوف. ايه احكي. قولي قولي. ولي عم بقول احكي انت وراي وانا بعيد وراكي. ولي يلا. الخاتم الحلو اللي الخاتم الحلو هيك يا كروية بدنا نقوله يا بلدي. هيك هيك عم تعلميني شو بقول؟ قولي يلا. الخاتم من تصميم مجوهرات نوف. طب وليش ما قلتي هيك من الاول؟ عشو جبتي لي jewelry ولوري؟ عشو محنتي؟ كان بزيادة نوف وخلص. مش عرفتيني ما بحب كترة الحكي؟ ما تموتي ما حاخدك على النبطية ما تموتي. ولي ما قلت صار لي ساعة عم بحكي هيو مجوهرات نوف هيدولي. Wow كثير حلو، موتي بقلبك. اجيك هيك cadeau انت؟ لا.